يحكمون دولة اونچه که در مورد استکبار من امروز عرض میکنم لهم نفوذ في 4 أخرى. يسعون في الانتشار بأماكن كثيرة. كثر علينا الهجوم من تحت التبشير الشيعي، كثر كثيرا. يشاركون في حروب وصراعات. ينشرون مواقع وفيديوهات وقنوات. إنهم أخذوا من لهم عجائب وغرائب. بينهم خلافات وتناقض. ينفردون عن باقي المسلمين بعقائد خاصة. الشيعة. تاريخ نشأة وتطور العقيدة الشيعية. ما هي فرقهم؟ ما هو موقفهم من القرآن الكريم؟ ما هو موقفهم من سنة النبي عليه الصلاة والسلام؟ ما هي طبيعة مصادرهم؟ من أين يأخذون دينهم ومعتقداتهم؟ الشيعة تحت المجهر، الشيعة دون تقية. تناول عقلاني هادئ في حلقات الموسم الأول مساء كل خميس على قناة التجوري. الحديث بقية إن شاء الله. التجوري. اشترك بالقناة وفعل زر التنبيهات لتصلك التحديثات أولا بأول.